السلام عليكم. ان شاء الله اليوم ندير درس جديد من دروس السيل جيستيون كوميرسيال اي 7. اليوم نهضروا على السولد كليون، كيفاش نديروا ليه. كيف السولد كليون، مثلا لو كليون كان شي خدام معاه درت معاه عين فاكتور وخلصت عطاك اون افونس ولا شي حاجه وبقى لك تسالو شي حاجه، وبغينا نشوفوا في او نيفو ديال اللوجيسيال كيفاش نديروا باش نعرفوا شحال باقي نتسالو وداكشي. اول حاجه لابد خصنا لي مود غلوب ما تشرشناش حساس يقبل، ولكن نعاودو غير اطلاله خفيفه. اول حاجه خصنا نديرو لي مود ريغلومون، تمشيو للفيشيي ابروبو دو فوتر سوسيتي وتمشيو للمود ريغلومون، تمشيو نشوفو تيير هنا مود ريغلومون وتنكتبو اسبيس بار شيك بار تريت. هادشي ورينا لكم شحال من مره. اوكي تنخليو بهكذا. اوكي داكور. انا دابا عاوتاني نمشيو نصايبو الموديل دو ريغلومون، كنمشيو ستركتور، كنمشيو مثلا كونطابيليتي وتنمشيو الموديل دو ريغلومون وتنديرو نوفو تنكريو. انا دابا صايب جوج ندير واحد كيفاش هنا تعمر 50. الا درتي غير 50 غيحسب لك 50 درهم، خصك دير 50% هنا 50%، ولا تدير له المود جوجور تسميه تدير اونجستري صافي. وهنا تافيكتيو للكليان، مثلا لو كليون مثلا كيفاش تافيكتيو للكليون، تمشيو للكليون تمشيو هاد صحراء تور مثلا، ها هو هنا تمشيو للبارامتر، واحد البلاصه سميتها بارامتر، هنا هنا البارامتر تحل هادي هاد الباج هادي تختار حتى اللي بغيتي. المود لي ريغلومون كاين ديك الجوج اللي وريتكم في الاول، موديل دو ريغلومون كانوا جوج نديرو افكار تيكونوا جوج، تختار واحد منهم نديرو هذا هو اللي عندنا، تدير اونجستري وتسجلو ولا دير ابليكي تدير اوكي. دابا تنمشيو نصايبو لا فاكتور ديالنا تريتمون وتمشيو لا فاكتور دو فونت. انا وحده مصايبها هي هذه فاكتور دو فونت، هي هذه. هذا غير تقدير راه ماشي فري. هنا الكون صحراء تندير تمشي لامبريمي لا فاكتور، تندير امبريمي لا فاكتور اليوم مثلا هذه. اوكي هنا 50% اسبيس و 50% بار تريت. مثلا هنا 60000 درهم، انا نخلصو لي 30000 درهم اسبيس و 30000 درهم بار شيك مثلا. هادشي غير مثال. نديرو حنايا شي حاجه حتى لا لوا تقول لك فوق 5000 درهم ما 5000 درهم، حنا نديرو شي حاجه ما داخلش في لا لوا كاع. هذا مثال ماشي شي حاجه فري. اوكي هنا قالك هادي دابا تيمشي السيد يمشي يخلص. كاينو دوطخ ميثود، نوريك واحد الميثود اللي وريتكم شحال مره. نديرو بحال هكا في البيي. اول حاجه في لا فاكتور بان ما خرج باش درنا نعاودو باش نعاودوها لا فاكتور كليون هي هادي مثلا. طبعا المرات ما نعطيكمش هذا 50% ما تعطاش ليكم ديريكتومون. لا ما عطاتكمش ساهله القضيه باش تصلحها. تمشي هنا فيشي ايشيونس، تمشي ايشيونس وتختار الموديل ديال 50% تكون هنا اكتيفي وتختارو انا بما اكتيفيت صافي. هذه نشرح لك كيفاش. هنا هذه راه بان تخلص عاد كيف درت ليها، حتى انا قبل ما ندير العمليه درت واحد تيست لهذه. تمشي هنا بي وتمشي ريغلومون وهنا تدير 30% وتدير اسبيس، هنا تدير مود كود جورنال ولا شي حاجه ديال الاسبيس كود جورنال اسبيس مثلا وتدير لي اوكي. غادي تدير لي اوكي صافي لوبيراسيون دازت. اذا حنا خلصناه المشكل فين تيكون هو هنايا. هنا فين تيكون تمشيو اما جيستيون كليون دي كونت، تمشيو جيستيون كونت كليون تمشيو نختاروا هذا الكليون هذا صحراء تور تنديرو اوكي. تنقول ليه في الكونطابيليتي واش دازت شي اوبراسيون ولا تيزيكريتور نو لي تري ما يعطيكش. هادي بغينا نديرو حنا نوريكم دابا. لا بد خاصك حتى تمشي تسجل في الكونطابيليتي حتى تمشي دير تمشي للتريتمون ضروري ميزاجور د الكونطابيليتي ضروري. هنا فاكتور دو فونت هي هادي اوكي. هنا تدير لي كونطابيليتي، هنا لابد خص يكون جورنال ديال فونت، الا ما كانش ما ديرش لوبيراسيون. اوكي تدير لي وي ها هو دوزها. دابا عاد نمشيو نتاكدوا صحه تور. في الاول وريتكم هذه ديال تريتمون جيستيون كونت
كليون لا، تختار طريقه اخرى هي هذه. يبغى نوريكم حتى هي ميثود اخرى ديال لو كليون. تمشيو لصحارى تور، تمشيو هنايا انتروجي الكونطابيليتي. اش بان لكم؟ هما اوتوماتيكمون لورديناتور لي تراهم يقول لي ليزيكريتور نو لي تري فوالا اللي باقي ما تخلصوش 30000. بغينا نشوف ليزيكريتور يعني لي تري ونو لي تري هادو. اذا لوبيراسيون اللي درنا معاه فاكتوره فيها 60000 درهم، خلص لينا 30000 درهم لاكيس. هذه اللي تيديرو. الا بغيت نتاكد من لا فاكتور هي هذه، شفتي هنا تعطيك لا فاكتور هي هذه لا فاكتور صافي. بغينا نشوفو دابا الصول. بغينا السيد هذا في الكونطابيليتي بغينا نشوفو شحال بقيتو تسالوه. تمشي امبريمي وتقول لي هنايا نو لي تري سولمون اوكي، وتمشيو هنايا اكسل كونت اوكي. اذا باقي تسالو غير 30000 ديالهم. الا بغيتو لا توتاليتي تقدروا ديروها ماشي مشكله. بغينا نقولوا حنا كلشي نشوفوا اللي تسناو واللي ما تسناش باش نبوينتيو مع كلشي. مثلا هما هادو زوبراسيون تخلصوا. هادي تخلصات. اذا باقي نسالو غير هادي في لا كونطابيليتي اوغالمون. هنا الا بغينا نحيدو بغينا نديليتريو ولا ليطريو ما يمكنش حتى هذا اوتوماتيكمون ليطرج اوتوماتيك. الا ما يمكنش ديليتري هادشي تحيدو. الا رجعتي للكونطابيليتي ومشيت تحل الكونطابيليتي وتشوف سميتو اوكي. شوف دابا الكونطابيليتي ديالنا كونطابيليتي ولا هو هنا شويه كان واحد هنا في السيستم القديم كانت انتروغاسيون تيار ولا شي حاجه. دابا سموه كونت تيار صحراء تور. هنا تقدروا ديليتريو لي تري هنا لي تراج لي تري اكزيكوتور لي تري تشوف لي زيكريتور نمشيو لي تري. مثلا بغينا نديليتريوهم تدير خصك لابد ديروا لابد دير وتمشي هنا سبريميوم اوكي صافي. هما ديليتريو. اذا مشيت لي زيكريتور ما عطاوك الا بغيتي هادشي. الا مشيتو للجيستر كوميرسيال تلقاو اوتوماتيكمون دازت لوبيراسيون اوتوماتيكمون. فهمتوا يعني هاد لي طراج هادشي هاد المعلومات اللي تتحلوا اوتوماتيكمون تيمشيو للكونطابيليتي تيمشيو للجيستر كوميرسيال. في الكونطابيليتي في الجيستر كوميرسيال نورمالمون في الجيستر كوميرسيال اخر حاجه بغيت نوريكم اخر حاجه بغيت نوريكم هي هادي لي زيكريتور لي دوكيمون ما عطانا والو. ولكن الا مشيتي للكونطابيليتي تلقى دخلوها هي صحراء تور. اذا ما بقاش مع لي فاكتور ولا فاكتور كونطابيليزي وراه ما يمكنش تسيبريماو الا بغيتي اس كيو ال دخلتي عن طريق اكس كيو ال وداك الشيء عاد يقدر تسيبريمي هاد لي زيكريتور شي وحدين ممنوع تسيبريميهم ما يمكنش مستحيل. نتمنى على الله تكون جاوبتكم على هاد الاسئله اللي سولتوني. اللي يخليك يحاولوا هاد الماده العلميه اللي عنده احسن من هادشي صيفط ليا يحاول باش نستافد من عنده حتى هو. اللي يخليك بارطاجيو هاد الفيديو ديروا لايك باش الطوندونس تطلع حيت الناس يحتاجوا هاد الفيديو ما تلقاوهمش. تنشكركم والى لقاء قريب ان شاء الله.